السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ اليوم في هذا الفيديو سوف أعلمكم كيف يمكنكم أن تفتحوا بيزنس ب$1000 وتكسبون $1,000,000 بعد سنة. لا، اليوم موضوع ثاني. لماذا أنا لست مسلمة؟ بطاطا، الله يحبك وعلمك اللغة العربية، والآن تقدرين تقرأي القرآن. أتمنى أن يفتح لك نور ويسعد قلبك. إن شاء الله ربي يهديك إلى ارتداء الحجاب. أنت راية وتكوني أروى لو تسلمي. الله يهديك. إن شاء الله يهديك إن شاء الله يهديها الإسلام لتنجو من نار جهنم. بطاطا، أنت إنسانة طيبة ومثقفة وأخلاقك جدا جميلة، وأنت أيضا جميلة. جربي تدخلي دين الإسلام، صدقيني راح ترتاحي. والله أنا جدا آسفة، بس من قال إنه أنا مش مرتاحة وأنا بلا دين؟ وين المنطق لما أحد يقول إنه الله علمني اللغة العربية عشان أقرأ القرآن؟ أنا شباب تعبت 5 سنوات، صرفت كل فلوسي وفلوس أمي وفلوس العائلة عشان أتخرج من الجامعة وأروح أدرس عندكم في عمان، في المغرب، في الأردن، في معاهدكم عشان أتعلم اللغة. مش الله اللي علمني اللغة، أنا تعبت. والله بجد أحد يفكر إنه اسم اعتباري مسلم يعمل شخص على طول أروع، وحتى لو كان هذا الشخص مش صادق. يلا خطوة خطوة. إن شاء الله ما راح تزعلون من كلامي وتعليقاتي في هذا الفيديو. هذا كله رأي شخصي، ما أجبر أحد أن يثق أو يصدق ويلتزم بالكلام اللي أنا أقول له. فلذلك ما تبخلوا، حطوا لايك وسبسكرايب، وأهلا بكم في قناتي بطاطا بيلاروسية. فنبدأ من القصة اللي تشرح كيف أنا صرت كافرة. فعائلتي مثل جميع البيلاروسيين، مش جميع بس 90% من البيلاروسيين مسيحية أرثوذكسية، مش متدينة. إيش يعني مش متدينة كثير؟ يعني ما يصلون، ما يصومون، يخافون من الرب، يلتزمون بال يعني كذا كيف أقول مواعيد دينية، يروحون إلى الكنيسة عند الاحتفالات المعينة الدينية، عند الجنازة أيضا، يعني كذا يصلون فقط في الكنيسة. فأنا كنت مثلهم في هذا الوقت. في ذلك الوقت ما كنت أعرف أي شيء عن الإسلام. كنت أعرف أنه أنا مسيحية وعائلتي مسيحية وديننا كذا كذا كذا. وين الفناجين؟ في ذلك الوقت عمري كان 14. أنا في ذلك الوقت كنت مجنونة الكتب. أنا طول وقتي كنت أقرأ، ولا طلعات ولا ألعاب في كمبيوتر ولا شيء، فقط كتب. وأكيد بدأت أتعلم الدين. في يوم من الأيام أنا قررت أنه ضروري أزور أهم الكنيسة في بيلاروسيا، وهي تقع في مدينة بولوتسك، تقريبا 2 ساعة بالسيارة من المدينة اللي كنت ساكنة فيها مع أمي. أنا قلت لأمي أنه أبي أروح. بالنسبة لها هذا كان طريق جدا يعني طويل وصعب لأنه ما عندها سيارة، بس يعني طلب ديني ضروري. هي اتصلت بصديقتها وصديقتها عندها السيارة، ورحنا مع بعض إلى هذه المدينة. صراحة جدا جميلة، زرنا كثير من الكنائس. وفي هذا العمر 14 كان عندي فضولة، أو هذا فضولية، إيش الكلمة الصحيحة؟ كانت كثير من الأسئلة في راسي، وكنت خجلانة ما أقدر أطرح هذه الأسئلة ولا لأمي ولا لكاهن، بس أسئلة هذه كانت تقتلني. فالأسئلة كانت من هذا النوع. ليش مثلا واحدة هناك قالت لي أنه أنا كافرة وأروح إلى الجحيم لأنه كانت عندي أظافر طويلة،
أو مثلا ليش تصير شمعة، نستعمل الشمعات للصلاة، أسعار الشمعات مختلفة، يعني من 50 سنت إلى مثلا 15 دولار. بعدين مثلا ليش أنا لازم أبوس أعزام أحد مقدس بعد ممكن 20 جدة بابوشكا هذا مريضة ممكن مش مريضة اللي لازم نيجي كده نبوس، وأنا لازم أبوس نفس الشيء بعدهم؟ يعني هذا حبي إلى الله ولا إيش؟ هو السؤال مثلا ليش في صلوات مجانية وفي صلوات الكاهن بالفلوس ومش بالفلوس بسيطة، ممكن ب40-50 دولار. يعني إذا عندك فلوس يعني الكاهن راح يصلي زيادة عشانك ولا إيش؟ أنا ما أدري ليش واقفة كذا، بس شكلا راح تطلع الصورة حلوة. فأنا وقفت أمي وأقولها ماما والله ما أثق بهذه التمثيلية والمسخرة، أنا آسفة جدا. فأمي سألتني ليش، أنا أشرحت لها ليش، هي ضحكت قالت معقول، ومن حقك يا حبيبتي أن تختاري. وهذا كان آخر يوم وكنت مسيحية. فحاليا أنا أروح إلى الكنائس فقط مع ضيوفنا في بيلاروسيا عشان أشرح لهم التقاليد والثقافة والدين المشهور في بيلاروسيا، أو أيضا أروح إلى الكنيسة فقط عند جنازة الأقارب وفقط. كيف تغيرت حياتي؟ ما تغيرت شيء، ممكن حتى أقول أنه تغير كل شيء للأحسن، لأني ما أقلب لنفسي. لأن الشباب في رأيي، أكرر مرة ثانية، في رأيي الشخصي، واحد إذا عنده يعني فكرة لازم يلتزم بهذه الفكرة 100%، مش 70% ومش 90 وحتى 99%. يعني في رأيي الشخصي لو صرت مسلمة لازم أكون مسلمة 100%، لو صرت مسيحية 100%. فمثلا أنتم تقولوا لازم تتعلمي الإسلام، والله أنا من السنة الأولى في الجامعة في الكلية تعلمت الإسلام. أساتذتنا العرب كلهم مسلمين، ومن ضمن البرنامج تعليم الإسلام أيضا نحن كنا نقرأ القرآن لتتحسن اللغة. كانت عندنا حصص في تاريخ الإسلام، في تاريخ العرب أيضا، وأصلا حتى يعني مثلا عدة صور حفظناها. يعني أصحوني في الليل راح أقول لكم سورة الفاتحة بدون أي خطأ. أنا من قبل أيضا قلت أنه أنا كنت نباتية، صح؟ كنت نباتية 5 سنوات، ولما نقلت إلى مينسك أنا عرفت أنه في معابد بوذية، ورحت إلى معبد بوذي أيضا، وحسيت أنه أيوة دين صحيح. أيضا ما يأكلون الحيوانات لأنه حرام واحد يقتل عشان يأكل. بس لما تعلمت يعني بالعمق مش ديني أيضا، رحت فقط 2 أو 3 مرات قرأت وقلت أنه أيضا مش ديني. فالمسيحية، بوذية، الإسلام، أي نوع من الدين ما يناسبني. لأنه مثلا في البوذية لازم واحد يتخلى عن الفلوس وكل شيء، سفريات وما أدري إيش، يعيش حياة بسيطة. أنا ما أبي أعيش حياة بسيطة، أنا أبي يكون عندي في المستقبل بيت كبير، أبي أسافر، أبي يكون عند أطفالي تعليم عالي في الجامعة ممتازة. أما الإسلام مثلا عندكم شيء غير مقبول، أحد يعني يشرب، وفي ثقافتنا حتى عند الجنازة، حتى عند يعني لما نروح إلى المقبرة 2 في السنة ضروري واحد يشرب شيء بسيط. هذا في ثقافتنا. فإذا يعني أنا صرت مسلمة بعدين يعني لازم أرفض تقاليد عائلتي. مثلا أنا مش جاهزة أن أتزوج بدون ما سكنت مع شخص مسبقا، لأنه أنا ما أعرف من هذا الشخص. كيف بعدين أقضي كل حياتي مع هذا الشخص وأنا ما أعرفه؟ كيف هو يعني في البيت، كيف تصرفاته، أخلاقه؟ فما أقدر أصير مسلمة
فقط عشان الاسم. بعض الناس راح يقولون انه اوكي صيري مسلمة مو شرط تلتزمين بكل القواعد، لا هذا مش شخصيتي، اذا سوي شيء سوي هذا الشيء 100%، مش يعني انه انا اخترق كل قوانين الدين وبعدين اصلي 5 مرات في اليوم وكل شيء صار عادي. وبدون ذكر اسماء الناس المعينين في بيلاروسيا الذين يجذبون السياح بطريقة جدا حلوة، مثلا يكتب تعال إلى بيلاروسيا، يعني أنا أبي أصير مسلم وأنت راح تساعدني، ويعني كذا أسبوعيا يصير مسلم. حلو صح؟ أنا أعرف أنه أنا أعيش بطريقة صحيحة وجيدة وضميري لا يسبب لي المشاكل في الليل. أيوة أكيد أنا أحيانا أعمل أشياء مضرة، بس مضرة لنفسي فقط، ليه مش للناس الآخرين. وأحد يصلي وما يشرب ويتزوج بالحلال ويأكل بالحلال وما شاء الله عليه كل شيء يسوي، بس بعدين يسرق أو يكذب، لا والله هذا مش إسلام، هذا مش مسلم، هذا مش مسيحي، هذا مش إنسان أصلاً. فأنا أعتقد أنه من الأفضل أن يكون شخص 24 ساعة سكران بس ما يضر أي واحد في حياته، واحد يعيش في هذه الدنيا ولا بكلامه ولا بأفعاله. والحين لازم نبكي، تبكون أنتم من كلامي. بس كنت أريد أقول لكم أنه ما في فائدة من تعليقاتكم حيث تقولون أنه أن الفوائد للإسلام وأي دين آخر والله أعرفها كلها، ودين جدا جيد صلح كثير من العقول، بس الحمد لله عقلي صاحي، وأنا أعرف شخصيا أنه أنا شخص صادق وجيد، وإذا احتجت إلى تعديل تصرفاتي أو أي شيء ثاني ما أعتقد أنه راح أصير مسلمة عشان هذا الشيء. أيوة، وإذا تخافون أنه راح أروح إلى الجحيم ولا جهنم ولا نار، ما تخافوا، أنا ما أخاف وإنتوا لازم أيضا ألا تخافوا. أو إذا ما انتهيتوا في كتابة مثل هذه التعليقات ممكن راح أبدأ أن أكتب أيضا لكم في التعليقات وأقنعكم أن تصيروا كفار مثلي. اتفقنا. فأنا أتمنى لكم يوما جميلا وحياة جميلة، لو كنت مسلم مسيحي يهودي أو بلا دين أي شيء، يعني أهم شيء تكون إنسان جيد صادق حباب وتعمل أشياء جميلة في هذا العالم. فخلونا أهم شيء نبقى الأشخاص بمعنى الكلمة ومش الحيوانات الوحشة، وأشوفكم قريبا ومع السلامة.